وازيكم ورجعنا لكم تاني بعد ما تورينا عن الانظار قليلا لنراقب المشهد من بعيد ولكن من قريب ايضا، لنترك الجمهور يعبث مع هلاوسه وانفعالاته العشوائيه ويعيش في اللحظه السياسيه الراهنه التي نخوضها سويا. اخترنا ان نبتعد في فتره الانتخابات احتراما للصمت الانتخابي، وانا طبعا يعني بحتقر الانتخابات ولكن احترم الصمت الانتخابي، احترم الصمت الانتخابي واحترم اي حاجه فيها عدم كلام وعدم وجع دماغ وعدم التعبير عن الراي والكلام ده. اي صمت، المهم الصمت. ده غير برضو ان فتره الانتخابات يعني بيكون فيها تلويش كده، احيانا ممكن حاجه كده تطلع تلط واحد تجي تطرف عينه ولا حاجه، فافضل ان انا اقضي الفتره ديت في الساحل. يعني رجعنا بديكور مغرق في البذخ زي ما انتم شايفين، ولكن بجماليات مينيمال تتناسب مع ذوق المشاهد الميلينيال الساذج، والتصميم فيها الحد الادنى من الايجو زي ما انتم شايفين، مراعاه لشعور الاخوه الزملاء الفشله والهيترز. وطبعا لما بقول رجعنا بقصد ان انا اللي رجعت، بس لازم استخدم يعني صيغه الجمع عشان يبان ان انا متواضع وروح الفريق وكده. اصلا لا فريق ولا نيله، شويه بطاله مقنعه اساسا ولا ليهم اي لازمه. والمهم بعد مناقشه مطوله مع الفريق العظيم القائم على عمل هذا البرنامج العظيم، وبعد ابحاث سريه وهاكينج وتفعيص في البيج داتا الخاصه بالمشاهدين السذج اللي هم انتم، وبعد استطلاعات راي ودراسات جدوى ودراسات لا جدوى، الاطلاع على تقارير امنيه تسجل ما يدور في عقل ولغد وكرش المواطن الاسمر، بالاضافه طبعا لطريقه الرصد الاكثر موضوعيه والمحببه والمفضله الى قلبي، الا وهي الانطباعات السطحيه والنقاشات مع سواقين التاكسي، اكتشفنا انه الشعور الاكثر انتشارا بين المصريين هذه الايام هو شعور حاد وعميق بالاكتئاب. في البدايه كنت متصور ان هذا الاكتئاب هو شعور فقط بيصيب الاشكال القذره الزباله النكسجيه بتوع 25 يناير 25 زفت الخسائر، على اعتبار يعني انه 30 يونيو المجيده جت فطست احلامهم وطموحاتهم القذره في الحريه والنجاسه. ثلاث ارباعهم فركشوا مع اصحابهم اللي اتفضل سافر وراحوا يدرسوا علوم انسانيه عديمه الجدوى في جامعات اوروبيه حقيره. وبعدين اكتشفت انه الاكتئاب منتشر ايضا في اوساط اصغر سنا، اجيال ربما لم تكن قد بلغت اصلا وقت 25 زفت يناير دي ولا طلع لها حب شباب حتى في وشها. دول اللي بيسموا نفسهم جيل فاك ماي لايف او حياتي، بتوع الصور بقى اللي عامل لك كده واللي عامل لك كده واللي عامل لك كده هاشتاج نيو بروفايل بيكشر، وتخش على البروفايل بيكشر ما تلاقيش هي دي البروفايل بيكشر. طب يعني انا اصدقك ازاي؟ ولا اثق ازاي في حكمك ولا شكوتك من ظروف البلد اذا كنت انت نفسك غير متوثق مع ذاتك؟ هاشتاج نيو بروفايل بيكشر وهي مش هي البروفايل بيكشر. فمن اين يتسلل الاكتئاب لهؤلاء اذا كانوا لم يحضروا هذه اللحظه الهزيمه تلك؟ ما برضه ايه ده شيء سؤال محتاج اجابه. لكن يعني قلت في النهايه هدول برضه ممكن تقول ان الانترنت شاخخ في عقولهم، عمالين يسكرولوا طول النهار لما صوابعهم هتتبري ان شاء الله، فيكتبوا ما يكتبوش ده لا امر لا يشغلني ولا يلزمني، وفي غرف 60 دقيقه هم وهاشتاجاتهم شويه شباب ميلينيال شاحب نحيف لابسين الاسود وعمالين يسمعوا لي في موسيقى الكترونيك وكلها الحاد وخرا، واحنا ابطالنا سيد مرعي علي مرعي الدبابه واحنا جنبه ديابه بيموتوا على الحدود، وانت واقف عمال تسمع لي في الكترونيك. ماشي يا حبيبي. ثم توسعنا اكتر في البحث ووجدنا انه حتى المواطن الاسمر الساذج ابو كرش مكتئب، ودي كانت صدمه غريبه جدا بالنسبه لي. يعني المواطن الاسمر زبون التلفزيون الاول وبهيمه الخطاب الدوله الرسمي مكتئب. المواطن الاسمر ده اصلا بيتكسف يفكر لوحده، هيكتئب ازاي؟ دماغه لا تتسع لاكتر من 4 نمر تليفونات وقصتين نميمه والفاتحه وقول والله احد. مكتئب هو كمان ابن اللايطه، ماشي في الشارع مساهم وتحت الشمس الظهيره اللافحه وعمال بيعدي الشوارع ولا بيبصش لا يمين ولا شمال وحاجه اخر سويسايدال. طب ده وصل له الاكتئاب منين؟ وزعلان من ايه اذا كانت الدوله عامله اللي عليها التالت ومتلت ومحوطاه بالرسائل الايجابيه يمين وشمال، من اسعاد يونس لكوكاكولا لفتح لفرح لفت اطلع انزل اضحك العب هوب. فين بيكتئب ليه؟ ده بقى بيكتئب ليه؟ وبعدين يعرف ايه ده اصلا عن السعاده ومسبباتها عشان يكتئب. بعض الاراء بقى المتخلفه بقى الساذجه تقوم بقى ايه تربط ما بين الاكتئاب وما بين الاوضاع السياسيه اللي بتمر بيها البلد او الاوضاع الاقتصاديه اللي بتمر بيها البلد او ودول طبعا اغبى من ان ارد عليهم واقذر من ان ادخل معاهم في نقاش، ولكني للاسف هضطر اعمل كده انطلاقا من احساسي بمسؤوليتي كاخ كبير وكلامي غير ملزم، فهضطر اشرح لهم مدى غباء هذا الطرح دلوقتي بالراحه كده ومن غير نرفزه ومن غير زعيق ومن غير اي حاجه، عشان بس الانسان بيكتئب لما بيشعر بحاجه مش مظبوطه، صح؟ طيب تمام. دلوقتي الاوضاع السياسيه اللي في البلد دي حاجه عامله زي الظواهر الطبيعيه، زي القضاء والقدر، زي الاشياء اللي بتحدث من حوالينا اللي احنا ما بنبقاش فاهمينها وما احناش فاهمين مصدرها وما احناش فاهمين جايه منين، فبالتالي ما بنتاثرش بيها. يعني انت عمرك شفت حد بيكتئب عشان الدنيا مطرت مثلا؟ الاوروبيين والاشكال القذره طبعا بيعملوا كده عشان هم فاكرين انه العالم بيتمحور حوالين احتياجاتهم، فلما الدنيا تمطر يقول لك انا مش عايز الدنيا تمطر. ما انت خلاص خدت على الدلع يا حبيبي، بتقول مش عايز هذا النظام فتمشيه وتجيب غيره، بتقول مش عايز هذا الرئيس فتمشيه وتجيب غيره، فمش عايز بقى كمان
كمان المطره تمشي ربنا، لا استغفر الله العظيم وتجيب غيره ولا ايه؟ هنكفر بقى تاني تالت ثامن؟ يبقى اذا من الخطا ان الانسان يكتئب بسبب اشياء لا سيطره له عليها، زي الاوضاع السياسيه. الاوضاع السياسيه دي عامله زي الفاسيه، بتيجي في اي وقت وفي اي مكان وفي اي زمان، وليها هي اجندتها الخاصه، وانت ما عليك الا انك تتكيف معاها. فينفع حد يكتئب بسبب الفاسيه؟ يتكيف مع الفاسيه ومن حوله يتكيفون ايضا مع الفاسيه. إذا ممكن نقول إنه هذا الاكتئاب سببه مشكلة تطورية أو جينية عند المواطن الأسمر المصري. خلل فيزيائي بيخلي المواطن يتأثر بما يدور حوله، وبيخلي حواس المواطن الأسمر ترسل له إشارات خاطئة تتسبب بعد ذلك في شعوره بالحزن. إصلاح هذا الخلل لا يأتي من التعليم ولا الثقافة ولا إصلاح هذا الخلل يأتي من الحواس ذات نفسها ومن الجهاز العصبي الخاص بالمواطن الأسمر ذات نفسه. محتاجين نفكك الروابط ما بين الخلايا العصبية داخل مخ المواطن الأسمر ونعيد تكوين هذه الارتباطات من جديد بالشكل الذي يتناسب مع توجهات الدولة ورؤيتها المستقبلية. أين علماء النيورو ساينس؟ أين علماء جامعة حلوان؟ أين عقول مصر الفذة؟ عاوزين المواطن الأسمر لما يقف كده في يوم من الأيام في موقف عبد المنعم رياض الساعة 2 بالليل بعد يوم عمل شاق طويل ابن وسخة، شايل كيس فيه 2 كيلو استفندي والقلقاستين، ركبه مش شايلاه ومش قادر يقف على رجليه ومنتظر ميكروباص فيصل. عايزين كل هذه الإشارات عندما تجتمع وترسل إلى عقل المواطن الأسمر تلك المشاعر الحزينة، العقل نفسه يستبدل هذه المشاعر بمشاعر إيجابية جميلة. بدل ما يفكر في إنه وقوفه في هذا الموقف في هذه اللحظة سببه فشل الدولة في إن هي توفر له حياة أفضل، لا، ده هو المفروض عندما يشعر بهذا الألم في ركبه يقول إيه ده؟ أنا ركبي وجعاني كده ليه؟ ده واضح إن مصر جميلة. إيه ده أنا عندي حماوة. إيه ده؟ لا، ده أنا مصر دي أكيد ده بسبب النجاح الاقتصادي، وهكذا. يبدأ المواطن الأسمر نفسه يتحكم في انفعالاته، أو إحنا نتحكم في انفعالات المواطن الأسمر بما يتناسب مع مشاريعنا العملاقة. ريحة الكمكمة والمجاري اللي بتبقى في شقق مصر كلها اللي في الدور الأرضي، بدل ما تفكر الناس بالفقر والفشل والضياع تفكرهم بالحب، الحياة والسعادة والجمال. الزرقان اللي بيبقى تحت عينين النسوان لما جوازهم بيضربوهم بالبكاس، لا، ده يبقى شيء يدعو للفخر والناس تتفخر بيه، ويبقى يتحول بعد ذلك إلى ستايل وموضة والشباب الأوروبي يقلدوا فاشن. احنا اوريدي نجحنا في تغيير الارتباطات من هذا النوع في عقول الناس من قبل ومن عصور قديمه وباقل التكاليف، واقنعنا الناس بحاجات ضد حواسهم وضد المنطق وضد مصلحتهم حتى الشخصيه. اقنعنا الرجاله ان البهدله جدعنه، وانه طلعان الدين في الحياه رجوله، وانه قله القيمه وقله الكرامه والتقييس فهلوه وذكاء ونصاحه. نجحنا حتى في اقناع الشباب المدهن الهايج انه الكبت الجنسي والحرمان تدين وقرب الى الله. يا راجل، ده احنا حتى نجحنا في اقناع النساء انه ينتهي الغلاء عندما تتحجب النساء. محتاجين نزق هذه القناعات الى مرحله جديده يتشكك فيها المواطن الاسمر في انفعالاته نفسها، ويشعر بالذنب اذا تسلل اليه اي شعور بالحرمان او النقص او الظلم، بل يشعر بالذنب اذا تسلل اليه اي شعور اصلا. محتاجين نبني انسان جديد يصلح لتحديات المستقبل المعقده، انسان عديم الانسانيه متحرر من اعباء الماضي وهموم الاحتياجات الشخصيه القذره. في الحلقات القادمه من هذا البرنامج الاقيم على الاطلاق هنتعمق في تشريح الشخصيه المصريه بحثا عن بذور هذه المشاعر الايجابيه، ونركب سويا هذه الغرائز الجديده واحده واحده وعلى نضيف، مساهمه منا في هذه القفزه التطوريه التي ستفرد ظهر مصر المؤتب وتقزح بها الى المستقبل المشرق ان شاء الله. شكرا، والى اللقاء في الحلقه القادمه من اخ اللي بيعمل شير بيتعرف واللي ما بيعملش شير بيتعرف، فانت حر بقى يا حبيبي، ماشي.